بسم الله الرحمن الرحيم قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك ما شاء الله احسنت. اي والله احسنت. قال ربك هو علي هين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية الله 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 عشان ما شاء الله ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا ما شاء الله ما شاء الله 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 خير ببني ما شاء الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا الله اكبر الله ما شاء الله